قصيدة مرثية من كلمات الشاعر أبو رشاد سمير محمد ناصر عوض بعد وفاة المغفور له بإذن الله تعالى القاضي أمين أحمد محمد عوض الذي وافته المنية بحادث مروري في محافظة إب أثناء ذهابه لأداء واجبه المقدس في محراب العدالة، وكما يواسي ويعزي فيها والدة الفقيد وإخوانه صالح وعلي وخالد وحميد، وكما يعزي فيها أعمامه الحاج صالح محمد عوض والحاج ناصر محمد عوض والحاج علي محمد عوض وكافة آل عوض، وإنا لله وإنا إليه راجعون. آداء مالك قناة أبو عقيل الغزي. أبو رشاد من جوري كثر الألام ودمع عيني في الخدين مثل الزنين، أحس قلبي من الأجراح يقطر بدم كأنني إلا ورق غضباني جالس سجين. جاني خبر من على صنعاء ولسني عجم من والدي قال يا ابن عمي أمين. ايش الخبر؟ قال هذا حكم ربي حكم وفاه حكم الأجل ذي كان له ذاهبين. أثناء ذهابه لإيداء القضاء به يتم وواجبه في العدالة والقضاء له يقين، لكن تعرض لحادث وانقلب والتجم وحكم ربي نزل وإحنا إليه راجعين. قد مات ذي له في الدولة رافع القيام وموته حزن جميع الناس بعده حزين. أكبر خساره رحيلك أنت يا أبو كرام، بعدك أمانه قلوب الكل متوجعين. قد كان محزم لنا والكفو به نحتزم وكان قدوه لنا بعده حنيني حنين. ابكي عليه يا حقيل وابكي عليه يا قمام وابكي عليه يا شوامخ اب في كل حين. فقدك علينا أمانه حطمك بالرقم تحطم اليوم من جور الأسى والأنين. قد خيم الحزن في قلب الجامع وارتسم على فراق البطل والجيد قلبي حزين. وحكمه العدل ما يوم خافي ولا انهدم مثل الجبل رافع الهامات فوق الجبين. عزي معي يا قوافي بالمدد والقلم وعزي الأهل والأصحاب هم أجمعين. أعزي أمه وأولاده جمال وكرم وعظم الله أجر الكل يا مؤمنين. وعزي الكل وعزيك يا كل عام والإخوة تعزيه وأولاد عم أجمعين. حنين قلبي حنين الليث لا قد هزم حنين بلجيك يقراح من عيار 40 على فقيد الوطن ذي بالوفا محتشم على الذي صار منا بين لحده دفين. يا وقت ليش القسى هذا وليش الندم ما تاخذ إلا مليحك مننا والأمين. يا رب أن تسكنه في جنتك والنعم في جنة الخلد يبقى في رضا الصالحين. والختم صلي عدد من طاف حول الحرام على محمد وآله خاتم المرسلين.